شوية غير شوية. طلع لهم les lambeaux تاني باش يبانو هاي. غير بشوية، ما تجريش الفيديو، غير بالعقل باش يشوفوا. صحيح حفظونا، انا كل يوم دابز انا وياك. صورهم لنا تاني التشيشه هذا. ها هو شريط العرعر، ها هو البنات العرعر. السلام عليكم الشيرات، مساء النور البنات. راني في الحانوت هنايا تاع جاري يبيع الفراش، ما شاء الله عنده سلعه شابه الله يبارك. هنايا هذا راه في حي السلام، صاي جيت وايكي، الدورة تاع وايكي normalement ياك، الدورة تاع وايكي. واه عند hôtel Vendôme تهودو tout droit، وعند وايكي الدورو. صاي البنات هما هادو les tapis، هما طابيات شابين كاع، راكم تشوفوا في les prix بلا ما نضل نقول لكم في les prix. هادو هما تاني les ors، شوفوا كي شابين ما شاء الله، شوفوا شحال طوال. شفتوا هادو les couvre-lits تاني، ها هما وينه. وهادو كلشي promotion، كم تشوفوا. هذا ال couvre-lit شباب ما شاء الله، lacet 450، هذا normalement كان 800 mille. صاي شيرات حاجة شابه ما شاء الله، زعما اللي خاصها غير تجي تشري من عندها ما شاء الله. قلت لكم راه في الدورة تاع وايكي. هادو هنا تاني les couvre-lits، هذا couvre-lit، ها ولا تاني couvre-lit شباب، هذا بزاف rose تاع العرايس 550. انا عاودت باش نشري عليه ان شاء الله باذن الله، نصور لخواتاتي. صاي هذا تاني تاع عروسه، شوفوا هذا تاع عروسه البنات 550، تاني شباب بزاف top ما شاء الله، عندكم فيه la guipure وكاع. شوفوا هذا تاني، صاي البنات ها هما les ors، شوفوا هما les prix 230. On quand si jamais تروحوا تشرو ولا ما يكلخولكمش في les prix. هادو هنايا 100 mille تاع دايما تاع كل يوم. صاي الشيرات هادو تاع، شوفوا تاني هادو منا تاني هادو ما شاء الله، ها ولا وينه couvre-lit 800 mille. كاين في ال rose clair crevette هذاك، وكاين في ال blanc، وكاين في crevette clair. وهادو تاع une place، هادو les couettes une place، une place يدير 200 mille شيرات. شوفوا كي شابين. هذه تاني فيرزاتشي عندكم شابه، شوفوا هادو تاني منا كي شابين ما شاء الله. هذا 650، même ال qualité شابين البنات شابين. التليفون ما راش عطيهم حقهم. كنت تشوفوا ها مالا تاني البنات هادو من كوفرطات تاني deux places، شوفوا بهم المخايط تاعهم تاني 760. هادو كاع كانوا غاليين، كانوا في 900 في 1 مليون، كاع نقص لهم les prix. هادو تاني 480، هادي تاني شابه بزاف ما شاء الله. هذه la couleur شابه بزاف. هادو كانوا 800 mille. الشيرات هادو كاع كانوا 800 mille. راكم عارفين moment تاع رمضان يبداو ينقصوا في les prix. هيا قلت لكم راه عند وايكي باذن الله، اللي بغى في الدورة تاع وايكي. كاش حاجة كتبوا لي في les commentaires ونعاود نعت لكم وين exactement، وين بلاصة وين exact. شوفوا هادو تاني les assortis تباع العرايس، الشيرات العرايس اللي بغات تجدد قشها تاني. ها شوفوا les prix، les prix عنده ما شاء الله raisonnable. ها 550، هذه كانت 800 mille تاني.